بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه وصل على محمد كما تنبغي الصلاة عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه وصل على محمد كما تنبغي الصلاة عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه وصل على محمد كما تنبغي الصلاة عليه.